لا تجزع لما يحدث معك، كل ما يحدث هو لنموك، لترتقي. عندما يخرج أشخاص من حياتك هو لدخول أشخاص آخرين أفضل ممن كانوا. تغيير حال من أحوالك هو لحدوث أجمل منه، فلو علمت ما يخبئه الله لك في أقدارك لسجدت سجدة طويلة كلها امتنان. لا تخف، أنت في أمان الله وحفظه.